حياكم الله والسلام عليكم ورمضان مبارك. ورا ما افطرنا هسه حنروح نشرب شاي يم مكان كلش حلو وراح اراويها لكم. قهوة وشاي محمد علي باقر. شاي ابو حسين. عاشت ايدك. محمد صار ايش بالشاي؟ ابو حسين من سنة ال 95. خطة الشاي شلون؟ والله درجه اولى ابو حسين، سبع نوعيات هي بيديه، كيلو ب 8. شنو عندك؟ عندي حليب حامض وزعفران وشاي، كله درجه اولى. كلنا الزعفران، خلينا نشوفه. هذا. وهنا صب لنا الزعفران، هذا الزعفران به هواي فوائد. شاي درجة أولى. العافية. وكتبوا لي بالتعليقات من عندنا بعد بالكاظمية أحسن شاي. مكانه الكاظمية، باب المراد، الصحن الشريف، مدخل سوق المخضر، فرع سوق الطيور.